مرحبا بكم البنات، j'espère راكم bien ان شاء الله. اليوم عندنا بطبوط viande hachée et poulet ورافقتهم مع les frites، ان شاء الله ينال الاعجاب تاعكم. عندي المكونات تاوعه، هنا بطبوط فرينه ودرت 4 كيسان فرينه من هذا الحجم تاع الكاس، درت معاه مغرف عسل ومغرف كبيرة ومغرف خميره كبيرة ومغرف صغيرة تاع ملح، ولميتهم هكا بالماء دافي حتى تولي هذيك العجينة. من بعد نزيد لهم الزيت ونغطيهم يخمروا. الزيت كاس الا ربع، وتعجنهم اخر شي ديري الزيت حبيبتي باش ودخلي bien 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 كي تتماسك معاك ويشرب كاع داك الزيت. غطي وديريها تخمر حتى يتضاعف الحجم تاعها، تبدي تخدمي ولا تخليهم كيما انا خليتهم ليلة كاملة في ال frigidaire. Après بديت après من بعد اليوم عاد درتهم، بديت نشكل فيهم كيما هكا. المهم درت السميد رقيق، درت له درته في ال plat تاعي باش نستف البطبوط تاعي كي نشكله دوائر. المهم جينا نشوفو كي راهي تلاصق، ما تخافيش منها، زيدي لي الفرينة هكا شوية وبديت تعجني فيها كيما هكا كيما راني نعجن انا. Après من بعد كي تتلم ما تكثريش بزاف فرينه، غير حسب ما تتلم هكا. شفتو غادي تشوفو كي غادي نعاود ندورها هكا، غادي تشوفو في يديك لصقت ثاني نزيد كيما هكا c'est bon، parce que غادي كي في ال plan travail تاعي غادي ندير الفرينة ونزيد ندير السميد الرقيق ونجيب الحلال تاعي باش نحلو العجينة تاعنا. Donc كيما هكا كتشوفو في ال plan travail تاعك ديري السميد الرقيق وبديت تشكلي كويرات هكا كبار. انا جاوني 3، قسمتها على 3 دوائر وبديت ندير فرينه وسميد باش ما تلصقليش plan travail، parce que vraiment هشه هكا طرية بزاف العجينة وشابه متخافش منها. هنا بديت نحل مثلكم، après نعاود نولو من بعد قلت بالك ما يفهموش غاية، نزيد نوريلهم كيفاش نحل فيها على سمك 1.5 سنتيمتر. ما ديروهاش كاع رقيقه وما ديروهاش كاع غليظة بزاف. ومن بعد بديت نحل، عندي ليه هاد ال plat نحل بيه parce que يعجبني الدائرة تاعه ما كبيرة ما صغيرة. المهم شوفوا كي راهي يدير هادوك الفقاعات، ما شاء الله العجينة راهي بزاف مريحة وبزاف شابة وكاع هكا. غادي نخلوها تزيد تريح في ال plat هنايا باش نديرو بلا ما درنا la farce نطيبو. المهم la farce عندي تاع ال viande hachée، درت فيها viande hachée والحبة بصل متوسطة، ودرت فيها les épices ودرت فيها المعدنوس. Les épices عندنا الملح، الحرور، الكيري، الزنجبيل والبصل بودرة والثوم بودرة، ونفس les épices درتهم في ال poulet تاني بصح ما درتش بصل. هنا راكم تشوفوا راني نقلي فيهم كي يتحمروني، لان الفرق بيناتهم هادو درت لهم les fromages وهادوك وال viande hachée مديرلهمش les fromages. ال poulet درت له les fromages parce que يجي ناشف، انا باغي انا باش ما نبغيش ناشف. وهنا راهم يخمروا les fromages، درت موزاريلا، gouda، شيدار، ودرت La Vache qui rit، وقطعت les tomates كيما هكا. وشوفوا بديت نطيب. الغاز ما تزيدوش عليه بزاف، اللي عندها تاع الارقام كيفي دير 10 maximum 11، ولا عنده غاز normal ينقص على الغاز. بديت راني نطيب وراني en même temps ندير في ال viande hachée تاعي تاني. شوفوا هنا نطيب وخلي هادو تاني يخمروا، وتبدو طيبوا باللي درتوه الاولى اللي طبحتوه في الاول، ما تبدوش متسالي وطيب من الاول، تطبعوا وتخلوه يريح ومن بعد تبدي باللي درتيه من الاول. وشوفوا ما شاء الله كيفاش يجي، والله تقولوا on dirait حليب النحل. وهاد الوصفة عطاتها لي اختي الله يحفظها ام سيرين، الله يخليها لينا ما شاء الله. وصفة شابة بزاف كيما ما بخلتنيش بيها اختي، انا تاني ما بخلتكمش بيها ما شاء الله، تجي شابة. شوفوا تحسوا مطلوع تاع تلمسان ولا ما باليش كيفاش يقولوا له. المهم ما شاء الله يجي بزاف شباب، وان شاء الله يعجبكم. هنايا les frites هادو واجدين نبغيهم بزاف parce que يجيو مقرمشين وتحسبهم تاع برا، هادوك اللي ناكلهم برا. المهم هذا هو صحن التقديم، ان شاء الله يعجبكم. من